صار لك بتأركلي؟ 30 سنة وأكثر والله العظيم. وين تعلمت الأرجيلة؟ كان جوزي عندي ونشرب ناكل وأنا عاود كفي تعلم. تمام. قد ايه عمرك؟ بدي اقول لك؟ ايه بدك تقولي لي. حط لي عمر عندي ليش؟ حط لك انا 50 سنة. كبرتك؟ كبرتني هلا. 35 سنة. ايه ايه ايه. لا ما أنا عمرك الحقيقي اليوم يا حج قد ايه؟ 9 95. علمت في المدرسة؟ تعلمت بكالوريا. انت كأم يعني شو أكثر شيء بتحبي يكون هديتك اليوم؟ عريس؟ بس من الشركة. عريس من الشركة؟ ايش لك؟ ان شاء الله بدك تجيب لي ختيار. صارك صبية. شو بدك تجيب لي ختيار؟ من الشركة. إذا تتصل عليه على الانترنت. لا. على الواتساب. لا. على الواتساب؟